وصل صوتك. ليس لعلمي هذا الوضع تحت السيطرة، أمن قائم، البلاد الكل بقدرة ربي تحت السيطرة، واحنا يقظين إن شاء الله ربي يحفظ بلادنا. ما نجموش نقولوا معناها لو دونجي زيرو، احنا في بقعة يعني تونس في محيط إقليمي فيه مزيد من الحرية وأقل أمن، حيث تعرفوا الحدود، تعرفوا ايش ثم في مالي، ايش ثم في افريقيا، ايش ثم في شققنا ليبيا كذا، بحيث لازم تبدو مدركين ما نشو حدنا. حتى اوروبا يوميا من حين الى اخر فرنسا نفسها تشد جماعه وتشد سلاح وتشد كذا. احنا قايمين بواجبنا. ربي ان شاء الله يحفظ بلادنا من كل زيغ، والامن قايم اعماله ليل ونهار، وان شاء الله بقدره ربي بتعاون المواطنين ما يصير شيء. واذا لا قدر الله صارت حاجه، احنا التوانسه ولينا بقدره ربي قويين، رجال ونساء صغار وكبار، باش وقت اللي يصير شوك اون صفوا با، ما عادش تخوفنا حاجه، مش كيما قبل معناها تصير حاجه نرتبكوا كل. احنا قادرين باش نمتصوا كدمات اذا لا قدر الله صارت، ونمشوا لقدام بعون الله، ما توقفناش. سيد الوزير، سمعنا فما حاجات جديده في الاصلاح في وزاره الداخليه. ثم برشا اشياء مستمره، ما نجمش نقول جديده، يعني احنا ثم اصلاح طويل القدام شويه. هذا ما ينجم يجي كان وقت اللي تتنظم تولي عندنا مؤسسات قاره نتاع 5 سنين ان شاء الله، اللي باش يجي للوزاره هذه وزاره الداخليه من بعد الانتخابات الجايه وكذا ان شاء الله يواصل الاشياء اللي قدرها باهيه من اللي سبقوه، ويزيد يجيب الجديد ان شاء الله باش يصلح برشا حوايج. من هنا الى ذلك التاريخ احنا نواصلوا في خطوات، كل واحد يضيف عجيره، معناها نحسنوا في الاداره، نحسنوا في مواقع المسؤولين، قاعدين نعاودوا نصيغوا في قوانين جديده، لكن ممكن ما تتقدم كان بعد فتره لا باس بها. قاعدين كذلك نحطوا في بعض ادارات جديده، نقووا في جانب حقوق الانسان، في جانب الرقابه، نحاولوا ندرسوا حاله الاعوان نتاعنا مثلا في سلك الامن، كيفاش نحسنوا الاداء نتاعهم والتكوين نتاعهم والحمايه نتاعهم والنجاح نتاعهم، يعني عمل يومي مستمر. حاليا ما نجمش نعطيك برنامج الكل، لانه ثم حوايج فيها افكار خام، ثم حوايج تقدمنا فيها شوط، وثم حوايج بصدد الانجاز. السيد وزير الداخليه البارح الامين العام للاتحاد العام لتنسيق الشغل يعني قال انه وزاره الداخليه ما قامتش بالحمايه نتاع المقر، وكانت الى جانب واحد، ولذلك هو ما عادش صار الحمايه ومش يتكفل بحمايه مقرات وحده، يعني ممكن هذا؟ لا، هو سي حسين العباسي ما قالش بالضبط هيك سيداتي، وانا على صله به راهو بالهاتف باستمرار، معناها كي خويا ديما نتكلم وين تصير حاجه. هذه مجموعه من المواطنين ضجت في الشارع، احنا تعرفوا نسيسوا في اوضاع، الناس تبدا غاضبه كذا، معناها الامن يسايس بحكمه، رغم انه المسيره ممنوعه هي، ولكن سايسناها بشويه بشويه باش نأثروها، باش نمتصوا الغضب نتاع الناس ونخلوهم يعبروا على ارواحهم بشكل. قربوا من الاتحاد صارت شويه معناها تلاسن، ماهوش بالحجم الكبير، ما ثمش عنف ذريع، لا باس خرجوا خيان نتاع الاتحاد زاد تعرفوا، ولكن الاعوان كانوا حاضرين وبسرعه معناها جو ما بين المجموعتين، وبشكل تدريجي معناها سووا الوضعيه. احنا لازمنا نقوموا بواجبنا دائما، والاخ الامين العام هو يعرف كيفاش معناها يحل المشكلات ويسايس كذلك، ويحمي في نفس الوقت الاتحاد ان شاء الله. قدره ربي ما تصيرش اشياء خطيره بعون الله.